السلام عليكم. في هذا الفيديو رح ننغمس في قصة عالم مليان بالإثارة، الغموض والخيال، مع وجود تحديات مثيرة داخل لعبة لايس اوف بي. من لحظة إصدار هاي اللعبة أثارت ضجة وإعجاب واسع بين اللاعبين بسبب تشابهها مع ألعاب وعالم السولز، ولكن بطريقة مبتكرة ومختلفة. قبل ما نستكشف الحبكة المثيرة لهاي اللعبة، خليني أذكركم بأهمية الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. لايس اوف بي تعتبر أكثر من مجرد لعبة لكونها بتقدم تجربة مختلفة بأحداث غير مسبوقة تجمع بين التكنولوجيا المتقدمة والقوى السحرية. لعبتنا بتبلش في مشهد ظلامي وهادئ، وفراشة زرقاء كانت تتوجه لأحد الأشخاص وهو جالس على كرسي، وتم التعريف عليه بأنه دمية جيبيتو من خلال صوت فتاة كانت تتحكم بالفراشة، ولما وقفت الفراشة عليه استيقظ من سباته. قبل ما نتعمق بالقصة خلينا نعرف إنه هاي الرواية بترجع للأديب الإيطالي كارلو كولودي، وأنشأها عام 1880 بعنوان بينوكيو. ولعبة لايس اوف بي مستوحاة من الرواية نفسها ولكن بأسلوب مختلف. مثل ما بتعرفوا بينوكيو كان معاه شخصية مساعدة بترشده كيف يتصرف، وفي هاي اللعبة بينوكيو معاه فتاة اسمها صوفيا وهي اللي بتساعده. نرجع للقصة. صوفيا طلبت منه يتوجه على فندق في مدينة اسمها كرات عشان يسلح نفسه ويجهز حاله، لأن الدمى الوحشية منتشرة على طول الطريق. وكانت هاي الدمى مصممة بطريقة ذكية جدا، وكانت مصنوعة من مادة اسمها الإيرجو، وهاي المادة بتتمتع في طاقة غريبة، الأمر اللي جعل جيبيتو صانع هاي الدمى في مدينة كرات بأنه يصنع العشرات من الدمى لخدمة السكان في المدينة، بالإضافة بأنه صنع دمية بينوكيو، وكانوا يخططوا أنهم يعرضوا ابتكارهم للعالم. ولكن في يوم من الأيام صارت حادثة اسمها جنون الدمى، وتحولت هاي الدمى لآلات قتل وقتلت الآلاف من الناس. واللي استطاع أنه ينجو في حياته من جنون الدمى القاتلة كان مختبئ خلف أبواب مغلقة بإحكام، ولكن هذا الاختباء ما كان كافي، لأنه الهواء الطبيعي في المدينة بلش يفقد تركيزه بسبب قوة مادة الإيرجو. الناجين صاروا يستنشقوا الهواء الملوث، الأمر اللي تسبب في انتشار مرض اسمه مرض التحجر، واللي بيعمل على تغيير لون دم المريض للون الأزرق مثل باقي أجزاء الجسم، وفي الوقت نفسه بيشعر الشخص بالبرد الشديد، بالإضافة أنه الجسم بصير مغطى بالقشور الحجرية. مدينة كرات شبه اختفت وما ظل إلا عدد قليل من الناجين وبيحاربوا هالطاعون القاتل. بعد وصول دمية جيبيتو لوجهته على الفندق بتمكن من الدخول، وهناك بقابل صوفيا وحدة ساعة جيب اسمها مرحلة القمر، وكانت هاي الساعة تتميز بالتنقل من مكان لمكان لما يكون في حالة حرجة. صوفيا حكت له أنه لازم يعثر على صانع الدمى واللي اسمه جيبيتو، وهو راح يعطيه أجوبة على كل أسئلته. وفي طريقه للبحث عن جيبيتو بيعترض له أول زعيم والملقب بالحمار المجنون، وهو أحد ضحايا المرض اللي صار في المدينة، وكان كثير حاقد وزعلان على الدمى اللي تم صنعها لأنها هي السبب في مقتل الناس وأحبابه. وحاول أنه يقتل الدمية بينوكيو ويأخذ منه إجابات عشان يعرف حقيقة سبب موت زملائه. بينوكيو ما كان أمامه إلا أنه يواجه الحمار المجنون، وفي النهاية قتله. وكانت هاي أول بداية بأنه بينوكيو يسفك دم إنسان. بعدها بظهر مشهد جيبيتو وهو بخرج من العربة اللي كان مختبئ فيها، وطلب من بينوكيو أنه يتوجه على قاعة المدينة عشان يساعده بالاعتناء بالدمى اللي هناك. وبالفعل بعد ما يتوجه بينوكيو لهناك بتعرف على أنطونيا ويوجيني وبولندينا. بعدها بتوجه بينوكيو للطابق العلوي وبقابل جيبيتو عشان يأخذ منه إجابات ويعرف حقيقة الأمور اللي بتصير، ولكن بدل ما يعطيه إجابات أعطاه أوامر بأنه يروح ينقذ مساعده المخترع لورينزي فينيجيني، واللي كان متوجه لمصنعه عشان يغلقه، لأنه الدمى كانت تستخدمه كقاعدة رئيسية إلها وكانت تنشئ نفس نوعها. وبالفعل توجه بينوكيو لهناك وأنقذه. بعدها بتوجه بينوكيو لمكان اسمه كنيسة كاتدرائية القديس فرانجيلكو، واللي كان بيحتوي على عدد من الناجين. وبعد وصوله لهناك بيلتقي بأول شخصية وهو جيانجو، واللي كان منصب نفسه في المكان كصيدلي، وكان يبحث عن فاكهة مصنوعة من العملات الذهبية عشان يقدر يعالج مرضه، بالإضافة لأنه كان بيمتلك ثروة من المعرفة عن طب الكيمياء وقوة الأمنيات. بعدها بتعرف على الراهبة سيسيل خادمة رئيس الأساقفة اللي ما كانت مستسلمة للمرض، وكانت تعبر عن قلقها بخصوص رئيس الأساقفة. وبتعرف على صائد الكنوز أليدورو وهو تاجر بيع الأسلحة مقابل الإيرجو. بعد مدة من الاستكشاف عثر بينوكيو على رئيس الأساقفة أندرياس، واللي كان غير قادر على الاعتراف بقوة فساده، وهرب للوهم باعتقاده أنه الملاك اختاره. وأدت تعاملاته مع الكيميائيين بالإضافة لجشعه لسقوطه في تحول وحشي. بعد مواجهة عنيفة تمكن بينوكيو من القضاء عليه والتخلص منه، وتوجه للفندق وشرح لصوفيا عن الأحداث اللي صارت معه. صوفيا طلبت منه يتوجه لمنطقة اسمها مالوم عشان يجمع معلومات أكثر ويكشف الحقائق المخفية. وقبل ما يغادر قابل فينيجيني وأعطاه جهاز اسمه إيرجو، وحدة فك ترميز الطول الموجي، ووظيفة هذا الجهاز جمع المعلومات من الدمى اللي دمرها، بالإضافة إنها راح تعطيه زيادة بالمعرفة عن سبب جنون الدمى اللي صار. بتوجه بينوكيو لمنطقة مالوم، ولكن هناك بتفاجأ بوجود عصابة اسمها جماعة الأرنب الأسود، وهذول العصابة مواليين لأنفسهم وعاملين هاي المنطقة كمنطقة عمليات رئيسية لهم، الأمر اللي بيخلي بينوكيو ينصب في مواجهة مباشرة معهم، ولكنه في النهاية بتخلص منهم. وبيكتشف إنهم كانوا يشتغلوا مع الكيميائيين عشان يزودوهم بإمدادات ثابتة من فاكهة العملات الذهبية عشان تجاربهم الخاصة.
ومن المثير للاهتمام انه الشجرة الذهبية اللي بتحمل هاي الفاكهة كانت موجودة في مكان مخفي في الفندق. اكتشف جيانجو موقعها وكان متحمس لمشاركة هذا الاكتشاف مع بينوكيو، ولكنه ما قدر انه يقطف الفاكهة لانه اثناء محاولته قطفها تسببت في حرق جلده، وطلب من الصبي انه يقطف له الفاكهة مقابل مكافآت. بعد هيك بتكون وجهة بينوكيو على المسرح في شارع روزا إيزابيل عشان يقابل السيدة البيضاء واللي اسمها باتريشيا، وكان عندها أختها الكبيرة أديلينا، وكانوا ممثلات معروفات في مدينة كرات، ولكن توقفت حياتهم المهنية لما تم تسميمها، الأمر اللي أدى لتدمير صوتها، وبعدها قررت تصير باسم السيدة البيضاء لكونها اعتقدت أنه أختها انقتلت على يد الدمى، وقررت أنها تخصص مسرح لذكرى أختها وزينته بأجزاء جسم أي دمية بتصادفها. بعد وصوله للمسرح الرئيسي بظهر مشهد مسرحية بتأديها بعض الدمى، وكانت تظهر جيبيتو وهو بيستخرج قلب بينوكيو وزرعه في دمية ثانية، ولهون انتهى مشهد المسرحية. في هذا الوقت بظهر ملك الدمى بمشهد غريب، كان يحاول يبادر السلام على بينوكيو ولكن بينوكيو رفض السلام عليه، الأمر اللي أغضب ملك الدمى وصارت مواجهة شرسة بينهم. لما يتمكن بينوكيو من هزيمته وكسر الدرع اللي عليه بظهر شخص من داخله واسمه روميو، وما كان على روميو إلا أنه يقاتل بينوكيو عشان يظل محافظ على الدمى، لكن في النهاية بينوكيو بتغلب عليه مرة ثانية. وفي أنفاس روميو الأخيرة وبلغة الدمى حكى عبارة: ربما هذا هو ما تشعر به، الحرية الحقيقية. شكرا كارلو. بس دقيقة شوي، مين وليش كان يحاول تحرير الدمى ومين هو كارلو؟ هذا السؤال رح نعرف جوابه لقدام. بعد مغادرة بينوكيو المسرح تفاجأ في تواجد جيبيتو في الشارع، وكان واضح عليه انه خايف على الصبي لدرجة انه حضر للمكان عشان يساعده، ولكن بعد ما عرف انه تخلص من ملك الدمى هنأه وطلب منه التوجه للمعرض عشان يقابل الكيميائي لكونه عثر على مكافحة مرض التحجر، وبالفعل بوصل للمعرض الكبير وتعلم العلاج، وهناك قابل الزعيم صاحب القوة والمهارات فيكتور، وبعد مواجهة عنيفة قدر انه يهزم. بعدها بظهر مشهد سيمون مانوس زعيم الكيميائيين وهنأوا على انتصاره بالرغم من انه هو اللي عاد احياء فيكتور وعالجه من مرض التحجر بواسطة استخدام مبلورات الإيرغو. وللعلم سيمون مانوس كان يدور على تنصيب نفسه كملك. في وجهة بينوكيو التالية لجزيرة الكيميائيين وقفته صوفيا وكشفت له عن السبب الحقيقي وراء إيقاظها له، وإنها كانت بدها بطل قادر على إنقاذ أهل مدينة كرات، بالإضافة لتحرير شكلها الجسدي الحقيقي من سجنهم اللي كانت محبوسة فيه. صوفيا اللي كان يتفاعل معها بينوكيو طوال الوقت كانت مجرد إسقاط ضوئي، بحيث إنها بتمتلك قدرة خاصة من الإيرغو، وكانت قادرة على الاستفادة من قوته اللامحدودة، ولقدام برضه راح تفهموا كيف. بعد وصول بينوكيو على جزيرة الكيميائيين بيلتقي كمان مرة في صوفيا، والمرة هاي كشفت انه جسدها اللي في الفندق مش حقيقي، وجسدها الحقيقي موجود اعلى برج الكيميائي. اذا ركزتوا قبل هيك حكيت انه صوفيا حكت لنا عن سبب ايقاظها لبينوكيو عشان ينقذ مدينة كرات، وهذا الكلام معقول لحد ما، ولكنها كذبت لانها فعليا احيت الدمية عشان ينقذها. طبعا اللي ما بيعرف صوفيا مين بتكون، فهي بنت فالانتيوس، وهو القائد الاصلي للكيميائي سيمون مانوس، وكان اليد اليمنى له، ولكن لما تولى سيمون المسؤولية بدأ كل شيء يتغير. وفي هذا الوقت تمكنت صوفيا انها تيقظ قوى الإيرغو الخاصة فيها، واللي وصفت بانها بتتلاعب بالوقت، وانتهى فيها الامر لانها تصير على دراية جيدة بهاي القوة لدرجة انه سيمون احتفظ فيها كأداء له. بعد ما شرحت صوفيا لبينوكيو عن السر طلبت منه انه يقتلها بمجرد العثور على جسدها الحقيقي، لانها عانت بما فيه الكفاية وحاليا بدها تحصل على السلام فقط. بينوكيو بيكمل طريقه للبحث عن مكان تواجد صوفيا الاصلي، وبعد عدة معارك صعبة خاضها وانتصر فيها تمكنوا اخيرا من الوصول لمكانها، وكانت بحالة يرثى لها. بعد تفكير عميق اتخذ القرار الصعب بانه يمنحها السلام، يعني ينهي حياتها، الامر اللي بخليه يشعر بالدفء. ومن خلال سرد اللعبة بوحي لنا انه بينوكيو تحول لانسان، لانه الدمية مستحيل ينمو شعرها او يصير عليها تغييرات حيوية زي الانسان. بعد الانتهاء من صوفيا برجع بينوكيو للفندق، ولقى انه فينيجيني كان يعمل على فك رموز الموجات الصوتية للغة الدمى، وكان هناك رسالة من روميو ملك الدمى وبيحكي فيها عن قانون سري للعهد الكبير. والقانون الاول بنص على انه جميع الدمى لازم تكون مطيعة لأوامر صانعها، والقانون المجهول صفر حدد الصانع على انه جيبيتو لانه هو المسؤول عن جنون الدمى. وفي رسالة مشفرة ما قدر يقرأها الا بينوكيو تبين انه ملك الدمى كان يحاول يتواصل مع كارلو. خلينا نرجع لورا شوي. اذا تتذكروا انا ذكرت اسم كارلو بعد ما قتلنا ملك الدمى، حكى كلمة شكرا كارلو. طبعا كارلو هو الابن الحقيقي لجيبيتو، وكان صديق مميز لملك الدمى روميو، وكان مفاد الرسالة انه ملك الدمى بيحكي لكارلو انه ضد مرض التحجر والكيميائيين، وانه كان يرسل له رسائل مع الدمى ولكنه كان يتخلص منهم وما يشوف الرسائل، ولكن الحقيقة انه كارلو كان ميت بسبب مرض مجهول. وبعدها جيبيتو باستخدام قوة الإيرغو انشأ بينوكيو واللي شكله مشابه بشكل كبير لمظهر ابنه. عشان هيك لما دخل ملك الدمى في بداية المشهد حاول انه يسلم على بينوكيو باعتقاده انه هو
نفسه كارلو. وبعد معرفة كل هالحقائق الآن بنتظرنا الخطر الحقيقي في أعلى البرج واللي هو سيمون مانوس بشكله الجديد، وكان معظم جسده مخفي تحت قطعة قماش كبيرة بتشير لشيء شرير. بالفعل كان متحول لهيئة مخيفة وذراع قوية جدا، ولكن في النهاية تمكن بينوكيو من هزيمته. لما نزل بينوكيو من البرج التقى مع جيبيتو واللي كان فرحان بشكل كبير جدا، وشكر بينوكيو على تنفيذ كل أوامره، ووضح له أنه صنعه عشان هذا الغرض لأنه كان بحاجة لوعاء قوي يحمل قلب ابنه. وفي نهاية الحديث طلب منه أنه يعطيه القلب عشان يسترجع حياة ابنه. الآن بينوكيو بين خيارين، في حال انه رفض هذا الطلب بيكشف جيبيتو عن انيابه وبقرر انه ياخذ القلب منه بالقوة، وبنزع الكف عن ايده وبتبين انه فيها طاقة قوية، وبصير يتحكم في الدمية اللي معاه بداخل الصندوق، وبتصير مواجهة مباشرة بين بينوكيو والدمية. وفي اللحظة الأخيرة لما كان بينوكيو ساقط على الأرض جيبيتو بيفقد السيطرة على الدمية اللي تحولت من محاولتها السيطرة على بينوكيو لمحاولتها انها تقتله. وفي اللحظة الأخيرة بتعرض جيبيتو لضربة الدمية اللي بيغرس سيفه بداخل جسده. بينوكيو بس يشوف هذا المشهد بنصدم، ومن شدة غضبه بوقف وبضرب الدمية بقبضة ايده وبيقضي عليها. في المشهد الأخير من اللعبة بظهر جيانجيو وهو بيحكي مع فتاة مجهولة على الهاتف، وكان يحكي لها انه عنده تقرير جديد عن تجربة مدينة كرات، ومن خلال حديث الفتاة معه كان يحكي لها انه انولد اخ جديد في الحياة الأبدية، وذكر انه في ذراع لازم يستعيدها، وفي مفتاح جديد لهم وهي فتاة اسمها دورثي. وبعد انتهاء محادثتهم بظهر مشهد أخير لفتاة كانت تمشي، وأتوقع انه هاي دورثي. لغاية هون حبايبي بننتهي من تفصيل القصة لهاي اللعبة الرائعة. أتمنى أن المقطع ينال إعجابكم، لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات.